قبل فترة تواصل معي أخ لبناني من صيدا اللبنانية، المدينة الساحلية، اسمه هشام، وأعطاني قصة جميلة صراحة. والقصة هذه ترددت إني أنشرها، لكني قلت خلني أنشرها لعل الناس يستفيدون من هذه القصة. يقول الأخ هشام القصة هذه حصلت قبل حوالي 30 سنة 35 سنة. يقول لما كنا صغار، يقول في عندي عم اسمه أبو علي. عمي هذا أبو علي رجل لهلوب، رجل ما شاء الله عليه ذكي، بدأ من الصفر. هو رجال يعني صاحب بيع وشراء وصاحب تجارة ومحرك نفسه، ثم سبحان الله الله وفقه وأنشأ له مصنع. المصنع هذا لصناعة المواد البلاستيكية. يقول يصنع مكانس بلاستيكية، يصنع شباشب تكرمون، يصنع أشياء صحون بلاستيكية كذا يعني. وكان مصنعه قريب من الساحل في صيدا، وتعرفون عنده عمال وعنده آلات وعنده كذا. وكان أبو علي، يقول الأخ هشام، يقول كان العم أبو علي هذا سبحان الله ما هو راعي صلاة، يعني رجل في غفلة، لا صلاة ولا حج ولا عمرة، مع أنه رجل الله معطيه يعني وصاحب مصنع. يقول كان عنده عمال في المصنع، من ضمنهم عامل فقير اسمه عبد الهادي. عبد الهادي هذا كم عمره؟ عمره 13 سنة. تدرون 13 سنة يعني يخدم في الورشة ويشوف طلباتهم ومشاريبهم وينظف وكذا، وأيضا تعرفون بحكم أنه طفل يحب اللعب. المصنع هذا أو الورشة هذه كان فيها بئر. البئر هذا قديم، والبئر هذا مغطى مغلق. ليه؟ لأن مويته مالحة، وخلاص أبو علي يقول لا تفتحون البئر هذا ولا تجونه، فهو مهجور من زمان. في يوم من الأيام الطفل هذا عبد الهادي في فترة الاستراحة كان قاعد يلعب، بعدين فجأة جاء كذا وهو يبكي إلى أبو علي، ويبكي والوجه وجهه أحمر كأنه مضروب على وجهه. فقال له أبو علي يا ابني إيش فيك؟ إيش فيك يا عبد الهادي؟ فقال أنا في أحد ضربني على وجهي، في أحد ضربني على وجهي، مجموعة من الأشخاص ضربوني على وجهي بس ما أشوفهم. قال له كيف يعني؟ قال أنا كنت ألعب وبعدين أخذت حجر، فتحت غطى البير ورميت الحجر في البير، وبعد ما رميت الحجر في البير جاني أحد يضربني. قال له العم أبو علي خلاص ما في مشكلة، وهداه وكذا. ثم بدأت أحداث غريبة تصير في المصنع أو الورشة. يعني مثلا تطفى عليهم بعض الآلات تشتغل فجأة كذا، والعامل جالس يشتغل يرمي عليه حجر، يرمي عليه حديدة، يرمي عليه كذا، يعني صارت أحداث غريبة في الورشة. عبد الهادي صار يشوف أحلام وكوابيس مزعجة. المهم أبو علي ما يدري الآن إيش يسوي. أبو علي ما هو في باله موضوع إنه في أحد وفي شيء كذا غلط، لا. المهم بدأ يشاور اللي حوله، قالوا له اللي حوله شوف الأحداث هذه غريبة، ما لك إلا تروح للشيخ فلان إمام الجامع وتكلمه. وفعلا أبو علي راح كلم إمام الجامع، قال له في عندنا في الورشة كذا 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 كذا. فقال له إمام الجامع ما في مشكلة، أنا بأرسل لك فلان يقرأ القرآن عندك في الورشة ويرقي وكذا، وإن شاء الله الأمور تصير طيبة. وفعلا جاء هذا الرجل الشيخ القارئ الراقي، وبدأ يقرأ سورة البقرة وسورة آل عمران، يقرأ في الورشة. المهم بعد 3 أيام كذا جاء هذا الراقي لأبو علي، قال له السلام عليكم. وعليكم السلام. أبو علي أبغاك في موضوع. قال له تفضل. قال أنتم عندكم هنا في الورشة أو في المصنع عندكم واحد صغير، ولد صغير؟ قال لي عندنا عبد الهادي. قال لي عبد الهادي إيش سوى؟ مسوي شيء هو؟ قال لي والله عبد الهادي قبل فترة جاني وضعه كذا كذا كذا، مضروب ووجهه أحمر
ويقول انه كان يلعب وانه رمى حجر في البير. قال ايوه بس جابك الله. انا امس في المنام جاني رجل سلم علي وقال لي شوف انت كل يوم تجي تقرا قرآن في الورشه في المصنع، واحنا مسلمين ترانا ساكنين في الورشه مسلمين وابدا ما نؤذي احد، بس في ولد جاء ورمى حجر في البير وآذى ولد من عيالنا، وولدنا الآن مصاب. إذا ولدنا شوفي الحمد لله، إذا ولدنا جاء شيء احنا بنقتل عبد الهادي، فروح ونبههم وعلمهم. فهذا اللي حصل يا أبو علي. فقال أبو علي سبحان الله، قال له خل عبد الهادي يروح، لأن عبد الهادي تغيرت حياته يشوف كوابيس وكذا، خله يروح وقل له بعد فترة ترجع إن شاء الله أرجعك. قال خلاص. نادى عبد الهادي وقال له، قال يا عبد الهادي روح بيتكم حبيبي وبعدين إن شاء الله أنا ناديك وتجي. المهم بعد فترة يعني بعد حوالي أسبوع 10 أيام رجع هذا الراقي إلى أبو علي وقال له يا أبو علي جاني الرجل في المنام وقال لي الحمد لله رب العالمين ولدنا شفي، خلاص احنا ما راح نتعرض لعبد الهادي وخلاص، لكن ودي اطلب منك طلب. روح قول لابو علي يا ابو علي انت رجل ما تصلي فاتق الله وصلي، انت رجل ما حجيت مع ان الله معطيك فلوس ولا اعتمرت ولا تتصدق وكذا، يا اخي اعمل صالح واتق الله سبحانه وتعالى، انت بخير وانت بنعمه، هذه والله وصيته لك يا ابو علي. قال الله يجزاك خير، الله يجزاك خير انت وياه، الله يجزاك خير. خلاص اذا الامور في الورشه تمام؟ قال خلاص باذن الله ما انتم شايفين شر خلاص. وفعلا تغير وضع الورشه، وارسل ابو علي العبد الهادي يقول له تعال ارجع شغلك، وانتهت الامور تماما. ابو علي من ذيك اللحظه يا جماعه وهو ما يفوت فرض، أبو علي من ذيك اللحظة حج واعتمر وأصبح من أهل القرآن. يقول لي الأخ هشام اللي هو أبو علي عمه، يقول تغير حاله يا أبو أحمد، تغير حاله للأفضل. سبحان الله العلي العظيم، بعض الأحيان تصير لك مشاكل يكون من وراها خير، لا تكره، فالله سبحانه وتعالى لا يعطيك شر محض، ربما يكون في داخل المحنة منحة، في داخل المصيبة خير كثير للجميع. هذا الرجل من نصحه؟ الجماعة. من الذي ذكره بالله؟ الجماعة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير. ودائما لا تنسون يا جماعة الخير، اذكروا الله. إذا صبيتم موية حارة ولا رميتوا شيء ولا، دائما خلوا ذكر الله على لسانكم، واذكروا الله في أطراف النهار وفي آناء الليل. أسأل الله أن يحفظكم بعينه التي لا تنام وركنه الذي